مشاهدينا الأفاضل أينما كنتم، أهلا ومرحبا بكم. أعلن الاتحاد الجزائري لكرة القدم أن قرعة الدورين ربع ونصف النهائي لكأس الجزائر ستقام الثلاثاء المقبل 4 فبراير بمقر التلفزيون الجزائري، وستنطلق العملية حسب ما ورد في الموقع الرسمي للفاف اليوم بداية من 5:00 مساء بحضور ممثلي الأندية 8 المتأهلة ووسائل الإعلام. وقد افتكت 5 أندية من الرابطة الأولى بطاقة التأهل، هي مولودية الجزائر، مولودية وهران، شبيبة القبائل، شباب قسنطينة وشباب عين الفكرون، بالإضافة إلى اتحاد حجوط من الرابطة الثانية وفريقي مولودية قسنطينة وشبيبة الشراقة من القسم الوطني للهواة. عاقبت لجنة الانضباط التابعة للرابطة الوطنية لكرة القدم لاعب شبيبة بجاية بالقاسم نياطي بمباراتين إثر استئنافها لملف مباراة فريقه مع مولودية الجزائر لحساب الجولة 16 من الرابطة الأولى. كما سلطت لجنة الانضباط عقوبة بمباراة واحدة على كل من محمد زيتي مدافع وفاق سطيف والثنائي زهير زرداب وعمر بالأخضر من شباب قسنطينة، بالإضافة إلى حمزة هريات مدافع مولودية وهران، وذلك بعد دراستها لملفات الدور ثمن النهائي لكأس الجزائر. هذا وأبقت اللجنة على ملف مباراة مولودية الجزائر مع اتحاد الشوية مفتوحا إلى غاية استكمال المعلومات المتعلقة بالمقابلة. سيتم الكشف رسميا عن القميص الجديد للمنتخب الجزائري لكرة القدم يوم 4 مارس المقبل بالجزائر عشية المباراة الودية للخضرة أمام سلوفينيا التي ستلعب في 5 مارس بملعب مصطفى شاكر بالبليدة حسب ما أعلنت عنه اليوم الاتحادية الجزائرية. وتم عقد اجتماع بين وفد جزائري يترأسه عضو الفاف وليد صادي وممثلي شركة الألبسة الرياضية أمس الاثنين بنورنبرغ الألمانية، وذلك للتطرق إلى مجموعة الألبسة التي سيحملها الخضر خلال مونديال البرازيل. في أخبار المحترفين، وقع صباح اليوم القائد السابق للمنتخب الوطني عنتر يحيى عقدا جديدا مدته 6 أشهر مع نادي بلاتانياس الناشط في الدوري اليوناني الممتاز لكرة القدم. الخبر كشف عنه عنتر يحيى محلل قناة الجزائر في اتصال معه ظهر اليوم، وذلك قبيل دقائق عن إجراء أول حصة تدريبية له مع فريقه الجديد. الحاجة الأولى الحمد لله على كل حال، صافي تري بيان باس وسنيت حتى لا فان سيزون، وإن شاء الله الواحد يتمنى التوفيق سور لا فاز روتور و ابخي اون فيغا. دابور لو بلوز امبورطون سي لي 6 موا هذو، من بعد الواحد يشوف ان شاء الله. ولوبجيكتيف انا جاي avec mon expérience pour essayer d'aider l'équipe باش نعاون l'équipe ونعاون النادي، ومن بعد نشوفوا. C'est un club jeune avec une mission de rester en Super League. ان شاء الله الواحد يتمنى يكون على hauteur ان شاء الله، وبعد la fin des 6 mois هذه on fera le bilan ان شاء الله. وقع أو نال المهاجم الجزائري سفيان فيغولي لقب أفضل لاعب عربي خلال سنة 2013 في الاستفتاء الذي تنظمه سنويا قناة MBC العربية. وحصد فيغولي مهاجم فالنسيا الإسباني أكبر قدر من الأصوات ب44%، متقدما بفارق نقطتين على العراقي علي عدنان. كما حصد الجزائريون كافة جوائز الاستفتاء، حيث اختير مدرب النادي الحسن الجديد المغربي عبد الحق بن شيخة أفضل مدرب، متقدما على العراقيين عدنان حمد وأحمد شاكر، فيما افتك الجزائري الآخر حفيظ دراجي لقب أفضل معلق بنسبة أصوات بلغت 66% وبفارق كبير عن التونسي عصام الشوالي. منح الاتحاد الإيطالي لكرة القدم نجم خط وسط جوفنتوس الإيطالي أندريا بيرلو لقب أفضل لاعب في الكالتشيو لموسم 2012-2013، وتمكن الدولي الإيطالي من فرض نفسه خلال الموسم الماضي رغم تقدمه في السن ببلوغه 35 عاما. كما تم اختيار نادي جوفنتوس كأحسن فريق بفضل تتويجه بلقب البطولة ومدربه أنطونيو كونتي كأفضل مدرب، فيما نال لاعب نابولي وباريس السابق وباريس سان جيرمان الحالي إديسون كافاني لقب أفضل هداف في الدوري الإيطالي. مختصرات دولية سريعة يجوزها اليوم وليد مرزوقي.
وافق نادي نيوكاسل الإنجليزي على انتقال لاعب وسطه الدولي يوهان كاباي إلى صفوف باريس سان جيرمان مقابل 24 مليون يورو، ومن المنتظر أن يخضع اللاعب للفحص الطبي بالعاصمة الفرنسية باريس لإنهاء الإجراءات اللازمة للصفقة. لم تتأكد بعد مشاركة الألماني تومي هاس في المواجهة المرتقبة أمام المنتخب الإسباني في الدور الأول لبطولة كأس ديفيس للتنس بسبب الإصابة التي يعاني منها على مستوى الكتف والتي اضطرته للانسحاب من بطولة أستراليا المفتوحة. نجا البريطاني لويس هاملتون اليوم من حادث تصادم عنيف أثناء قيامه بأول لفة في التجارب قبيل انطلاق بطولة العالم للفورمولا 1 بعد أن دشن سائق مرسيدس اليوم حقبة محركات التيربو الجديدة. استعاد فريق برشلونة لاعب خط الوسط أندريس إنيستا والقائد كارلوس بويول واللذان شاركا اليوم في الحصة التدريبية استعدادا للمواجهة المرتقبة أمام ليفانتي غدا الأربعاء في إياب دور الثمن النهائي لبطولة كأس ملك إسبانيا. بهذه المختصرات الدولية نطوي معكم أوراق الرياضة ونعود إليك محمد. شكرا جزيلا لك علي. وبأخبار الرياضة نصل ختام هذه النشرة. تذكير بأبرز ما ورد فيها من أنباء. سيدي سعيد يؤكد انعقاد الثلاثية الاجتماعية قبل نهاية فيفري وملف القروض الاستهلاكية مطروح بقوة. تواصل إضراب نقابات التربية وتعاطي الوزارة معه ينذر بمزيد من التعقيد. الاحتجاجات الشعبية العارمة في أوكرانيا تطيح برئيس الوزراء وتدفعه إلى الاستقالة. وفي الرياضة الفاف تحدد 4 فيفري موعدا لإجراء قرعة الدورين ربع النهائي ونصف النهائي لكأس الجزائر. في 10:30 ليلا النشرة باللغة الفرنسية مع خالد الدرني. دمتم في رعاية الله وحفظه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.